حياكم الله مشاهدينا، ما زلنا معكم متواصلين ونرحب بكل اللي انضم معنا الحين في صباح السعودية. والفقرة التالية فقرة حلوة وتعجبكم، وهي تتكلم عن الشخير أثناء النوم، والله يعين اللي يشخر وهو نايم ويزعج اللي نايمين حوله ويزعج عياله. اعترف عبد الله، تشخر ولا لا؟ أنا والله مقطوعات موسيقية مو تشخير بس. كان سجلتها وجبتها أنا واضح في البرنامج. بكرة بسجلها ونشوف. يلا كويس. طيب نرحب بالدكتور اللي انضم معنا في الاستوديو، محمد تويجري، رئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة بمدينة الملك سعود. اهلا وسهلا دكتور. اهلا وسهلا بالجميع، حياكم الله. سعداء تواجدك اليوم معنا. نعم. وبنكون صريحين، نشوف اللي اعترافات اليوم اللي يشخر ولا لا. عندنا استطلاع بسيط. نعم. تسمح لنا نشوفه مع المشاهدين ونرجع نعلق مع الدكتور محمد التويجري. كيفك مع النوم؟ كويسة. طيب في النوم تشخري ولا ما تشخري؟ ولا ما تدري بنفسك؟ أيام وأيام. يجيني يعني أيام كذا وأيام كذا. أيام أشخر وأيام ما أشخر. أكيد بينزعجون يعني. والله أنا ما أدري عن نفسي، لكن يقولون إني أشاخر بس بصوت خفيف. هلا والله ينزعجون. لو أشخر هربت المرأة. يعني ما تشخر؟ أشخر عشان كذا أنام في غرفة وهي تنام في غرفة. والله بنزج أكيد. أنا ما أشخر أصلا. ما أشخر أصلا. تبي الصدق؟ والله العيال يقولون إني أشخر. أعطيك إياها. لا والله يعني هو قاعد كنت مزكم شيء زي كذا، لكن بالأصل لا. إشخار؟ والله شوف يعني بعض الأحيان في شخير. والله وأنا نايم ما ندري، لكن نقول إن شاء الله لا أكيد، على حسب الشخرة. في شيء يزعج وفي شيء يمشي حاله. مشاهدينا رجعنا بعد هالاستطلاع اللي شفنا فيه مختلف آراء الناس، اللي يشخر واللي ما يشخر، واللي يشخر ويقول لا ما أشخر. صراحة أنا يعجبني اللي يعترف، أما اللي يسوي فيها أنا ما أشخر كذا عادي. هو أصلا بعدين ترى على فكرة احنا قدام حالة مرضية، صح دكتور؟ نعم صح. لها علاج نعم. ولا نعم. اللي يتركها ويكابر؟ أكيد ما في طيب. شيء إلا له علاج أكيد، ما في شك يعني. إيش رأيك طيب بالاستطلاع؟ سمعت الآراء. الاستطلاع جميل والاعترافات أجمل حقيقة، واختيار الشخصيات اللي اختاروها من جميع فئات المجتمع، سواء حريم أو رجال أو صغار أو كبار في السن. وعادة المرض هذا لا يعرف السن، عادة يكون موجود في الآخرين عند جميع فئات العمرية يعني. وباختصار يعني تعرف إنه الشخير هو عبارة عن التنفس بصوت مزعج أو بصوت مسموع. من الطبيعي الإنسان المفروض يتنفس بصوت غير مسموع يعني. هذا باختصار تعريف الشخير يعني. نعم. ممتاز. يعني الشخير هو الصوت المسموع. نعم، الصوت المسموع أثناء النوم يعني. أثناء النوم. نعم أحسنت. يعني طيب ليش يصير يعني؟ هل اللي يدخن؟ هل اللي يكثر في العشاء؟ نعم. هل هو عنده مشكلة في الأنف؟ نعم. هو ليش يصير بالضبط لما تاخذ التشريح للجهاز التنفسي العلوي، ان الهواء يدخل من الانف ثم يروح للبلعوم الانفي وبعدين يروح للرئه والحنجره وبعدين الرئه وبعدين الرئتين، او القصبة الهوائية بعدين الرئتين. فاي اي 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 ضيق في الممر هذا بيطلع الصوت على شكل صوت مزعج، مثل لو انت وضعت مثلا شجر في مهب الريح فتطلع اصوات الريح، انت تحس اصوات الشجر، هي الحقيقه مو اصوات الشجر، هو صوت الريح لما يخترق الشجر ويكون صوت مزعج بالنسبه لك. نفس السيناريو يتكرر في المجرى التنفس العلوي، عندما يكون هناك ضيق او حشره او مكان او نسيج جديد غير معتاد عليه الانسان او وضعيه جديده بالنسبه للشخص، قد يكون يؤدي احيانا الى هذا الشخير وهذا الصوت المزعج. طيب دكتور محمد، هو يعني خلاص احنا نعرف انه الشخير دائما يكون مثلا عن مشكله. نعم. او مثلا ضيق في التنفس مثل ما قلت. نعم. هو ما يكون مثلا شيء طبيعي. نعم، هو المفترض انه ما يكون الانسان الطبيعي المعتاد انه لما يضع راسه على المخده وينام بوضع طبيعي، يفترض انه ما يكون هناك صوت مسموع. هذا الشخص الطبيعي يعني. ايضا الوضعيه في النوم احيانا تغير من الشخص الطبيعي. صحيح. قد يكون طبيعي ولكن عندما يكون في وضعيه غير طبيعيه قد يطلع منه صوت مزعج في النفس يعني. الحقيقه يعني استطلاع الراي بالنسبه للناس اللي قدموا الصوت الشخير يعني تكون معاناتهم. احيانا الانسان لا يكتشف
يكتشف انه شخير الا صحيح. لما مثلا يطلع للبر مع زملائه مثلا فيكتشفون بالاخير انه يصحى يلقى انه بخيمه لحاله مثلا او جالس خارج الخيمه. والله ولا اذا تزوج. اي خلينا موضوع ثاني بس. يعني يكتشف بالاخير لما يقوم الصباح مثلا، خاصه احنا في مخيمات الان جالسين في مخيمات ورحلات بريه وطلعات في يكتشف الصباح انه صاحي ولا انه بخيمه ثانيه ولا بخيمه المطبخ ولا بخيمه ولا بموقع خارج الخيمه كلها نهائيا. طيب ليش طلعتوني؟ والله يا اخي ازعجتنا طول الليل وانت شاخر وما تشاخر. هو ما يعرف انه يشخر لما زملائه ذكروا له شخر. طيب نفس الشيء الزوجين، احيانا يكون الزوجين كلهم شباب في بدايه اعمارهم، كل واحد في غرفه مستقله، ثم ان شاء الله سبحانه وتعالى يكونون في غرفه واحده، ثم كل واحد يكتشف الثاني، فتكتشف بالاخير انه يا عنده شخير يا عنده شخير. ويعني احيانا اسباب يكون اسباب الطلاق احيانا الشخير يعني فقط. نعم في حالات كثيره مرسوله تكون اسباب الطلاق احيانا يذكرونها في نص الوثيقه على انه والله هذا الشخص هذا يشخر، انا ما اقدر ارتاح، انا ما تزوجت لا ابغى ارتاح، وانا او تقول ما تزوجت لا ابغى ارتاح. اكتشفت بالاخير انه جاي حاط عندي سيمفونيه تطلع لي صوت في اخر الليل. انا جايب مال من سيمفونيات النهار والسيارات والضجيج، اجي بالليل القى سيمفونيه ثانيه في على وين على اخر نقطه في يقدر واحد يسجل، يقدر اذا جاي ينام يسجل قبل وهو نايم. هو هذا عشان ما تنصدم بعدين. نعم هذا التوصيات اللي احنا نقول للانسان. احيانا لما يجيك المريض يقول انا اشخر، لكن نقول والله يا اخي هذا فيديو او سجلنا فيديو الان مع التقنيه نستطيع نعرف هل يكون السبب اسباب اخرى او اسبابها يعني بسيطه. احيانا طبعا تعرف الشخير احيانا يكون سبب بسيط جدا جدا، يعني فقط يعني تغيير وضعيه النوم بس فقط كافيه انه يعني ان الانسان يروح الشخير عنده، سواء يحط مخده مختلفه، يرفع السرير بزاويه تقريبا يعني 45 درجه او بسرعه اقل يعني 10 درجات، كافيه ان احيانا تغير او تخف من الشخير الى حد ما. طيب دكتور محمد قول لنا بصراحه من اللي يشخر اكثر، الحريم ولا الرجال؟ صراحه اعتقد انا ان المشاهدين الان لو قلنا لهم كذا وكذا بيطفون التلفزيون، فنقل يقول المشاهدين، فافضل نخلي الجواب بعدين يعني. والله ما تبي تزعل احد دكتور. بس ترى على فكره يعني بعض الناس الحين مثلا يقول لك والله انا ما اشخر مثلا، نعم. بس يعني اذا مريت في ضغط نعم في العمل وكذا نعم يقولوا لي هل انك شخرت اليوم؟ نعم احسنت. هذا الضغط له دور نعم برضه. هو انت ممكن تقول للشخير هذا ليش اشخر انا في الليل اصلا وليش ما اشخر في النهار؟ لأنك تعرف الإنسان الصاحي الكامل يعني في قواه العقلية وقواه العضلية في الوقت النهار يستطيع أن يسوي كنترول أو تحكم في جميع عضلات الفم وعضلات الحنجرة، ويستطيع أن الهواء يستطيع أن يحرك العضلات هذه بحيث تكون مجرى الهواء يعني سالك بطريقة يعني اعتيادية. لكن لما ينام يفقد جزء من هذه الوظائف فتدخل العضلات في ارتخاء معين، فيكون الهواء اللي يمر في المناطق يضيق ممرات الهواء فتؤدي إلى نفس مختلف. نفس الشيء لما يكون الإنسان مرهق إرهاق شديد جدا ثم يحط راسه على المنام أو على الفراش، هو تجي نوبات شخير، ولكنه في الأوقات العادية يمكن هو يصحى شوي فيغير وضعية النوم فالشخير يروح، لكن في الوضعية هذه هو إرهاق شديد جدا فينام بعمق فلا يستطيع أن يحرك وضعه. طيب دكتور احنا تكلمنا عن الكبار الحريم والرجال، طيب في الأطفال برضو نعم عندهم شخير، هل الأم مثلا لازم تخاف أو يكون مشكلة؟ هو مرض جميع الأعمار سواء من الأطفال وانتهاء بالكبار السن. الأطفال طبعا نركز على الأطفال لأن الأطفال كثير من الأمراض ممكن تنحل، يعني الطفل ممكن مزكم تزكيم يؤدي إلى شخير، الطفل ممكن لأنه رقبته صغيرة طبعا فقط أنه نايم بشكل مسطح يؤدي إلى شخير. يعني ممكن طفل عنده تضخم في لحميات الأنف أحيانا يصير عنده شخير، واحد مثلا عنده مثلا تضخم في اللوزتين يطلع يصير عنده شخير، فكل هذه أمراض وأحيانا أشياء بسيطة ممكن تسويها لهذا الطفل يروح الشخير نهائيا عنده. يعني مو الموضوع مقلق يعني لا تخافون اللي عندهم أطفال بس يغير وضعيته. لا هذه الحلول الأولى، احنا نقول دائما للأم أو للوالدين إنه إذا في طفل عندك شخير قبل ما تذهب للطبيب أو قبل ما تذهب للاستشاري الأنف والأذن والحنجرة أو متخصص الأنف والأذن والحنجرة، يجب أنك أول شيء تحاول الإجراءات الأخرى، سواء يعني تتأكد أن الأنف مفتوح ما في تسكير ما في جسم غريب موجود، أيضا وضعية النوم تكون وضعية يعني اعتيادية، يمكن ترفع الرأس لدرجة معينة كفيلة أن تشيل نسبة كبيرة من الأطفال اللي يعانون من الشخير، وبنفس الوقت يعني ممكن تروح تذهب إلى دكتور أو أخصائي الأنف والحنجرة فحص بسيط يبين لك هل فعلا هذا الطفل عنده أشياء ممكن تنحل أو ما ممكن تنحل. ممتاز. في بعض اللصقات دكتور نعم هذه اللصقات ايش الفكرة؟ هذا اعتراف مني لا والله ترى والله سمعت عنها ترى. لا جايك بالواتساب انا متأكد انا شايفها. نعم يا سلام عليك. فهذه يعني انت الحين لما تدخل على مجرى النفس فانت الانف احيانا يكون فيه ضيق
فاحيانا في اليات معينه تفتح الانف، لان هناك يعني صمام في بدايه الانف، هو اضيق منطقه في مجرى التنفس هي صمام الانف الموجود في مقدمه الانف. لما هذه كلها اي اشكاليات بسيطه قد تؤدي احيانا الى ضيق في النفس والى شخير. في العلاج الامثل لها فتحتها بطريقه سواء لصقه سواء بفتحه الانف. في بعض الناس يقول انا افتح والله خشمي بهالطريقه هذه بحيث اني اخذ نفس عميق ولا يصير عندي شخير. نعم. طيب دكتور محمد، يعني احنا نشوف مثلا بعض الازواج يعني وصلت فيهم مزمن انه الشخير عندهم. نعم. يعني حتى انا مره طلاق الحين. اي يعني حتى انا مر علي بنات يسالون الاهل ولدكم يشخر ولا لا؟ إيه. طبعا انا قلت لك انا يعني الانسان اذا عرف ان اسباب يعني انا جاي بتزوج بدخل المشروع هذا او القفص الذهبي برتاح بحياتي، وليس اجيب لي سيفونيه احطها عند فراشي او العكسيه تجيب مثلا او اجيب واحده طقاقه عند الباب عند فراشي في اخر نقطه في اخر مكان ارتاح فيه. اكتشف بالاخير ان الموضوع هذا مو موضوع يعني مريح جدا. فبالبدايه يا اخي يشخر ولا ما يشخر؟ ندخل المشروع الزواج ولا ما ندخل مشروع الزواج؟ اذا والله يشخر نروح الدكتور. ممكن انا ما اقول سوى طلاق، يا دكتور يتعالج ولا ما يتعالج؟ تعالج نتوكل على الله نعالج، ما كل شيء له علاج. ما يتعالج لا والله يا اخي على استفهام. تجيك حالات زي كذا دكتور؟ صراحه تجيك حالات؟ تجينا حالات كثيره بين الازواج احيانا وجينا العكس. الحين اقول لك القصص المضحكه في الموضوع. احيانا يجيك مثلا الزوج مثلا يشتكي من زوجته انه تشخر دائما. احيانا زوج يقول يا دكتور انا صراحه يمكن انا اعيش مع زوجتي الى اخر الوقت الى اخر شيء اذا جينا ننام بالليل اروح بغرفه وهي بغرفه، السبب انه واحد منا يشخر، لازم نعالج الموضوع. فالشخير طبعا سبب رئيسي احيانا لعدم الراحه داخل البيت، واحيانا قد يكون سبب مو فقط للطلاق، احيانا اسباب الامراض اخرى، امراض في النفس، امراض في الصدر. المفروض تحس الزوجه اللي زوجها يشخر بالامان انه موجود في البيت زي اللي يقول لي زي اللي يقول لي يدخن الحمد لله ما يجي حرامي، دائما يكح بالليل الحرام ما يطب عليها. فيعيش دائما عايش عندهم وحاسن واحد يكحكك مع انه عايش احد. طيب ايش المواقف اللي تمر عليك دكتور مضحكه انت؟ هو المواقف احيانا يعني تجي قضايا صريحه من الزوج، وانا والله زوجتي تشخر الان وانا في مشروع الان ممكن نطلق بعض اذا ما ينحل الموضوع دكتور عالجها. فالحين نعالجها. احيانا العكس صحيح يكون. طب ما تحس انهم يبالغون دكتور شوي؟ هو يبالغون ما يبالغون يعني هذا موضوع نسبي، لكن هناك طبعا انت تعرفين احنا موضوع الان في علم اخر اسمه علم النوم، اللي هو الان يشخصون بالضبط وين مشكله الشخير. يعني يجيبون المريض هذا وينومونه في غرفه تقريبا شبه مشابهه لغرفه النوم، ويسوون عليه تسجيل كامل وقياس الاكسجين وقياس نبضات القلب وقياس نسبه تركيز الدم، تركيز الاكسجين داخل الدم، ونسبه حركه الصدر وحركه العضلات، كل هذه يدرسونها كامل ويعرفون وين المشكله كاطباء، وين المشكله بالضبط. يعني تخصص جديد هذا؟ تخصص نعم، هذا اسمه طب النوم. وعندنا عيادات موجود نعم موجود التخصص. يروح اي شخص وينام عندهم؟ لا مو بينام عندهم. هو يروح بالضبط، يروح يقول انا عندي مشكله وهم يعرفون شغلهم طبعا. فالطريقه هذه يستطيع انه يعني ينعرف السبب وين الشخير. هل هو سبب يعني فعلا عميق في داخل الجسم ما يستطيع ينعالج، ولا مشكله بسيطه ممكن لحميات بالانف كفيله انك تسوي لها ازاله اللحميات وتزيل الشخير. نعم. لانه غالبا حتى عمليات ازاله اللحميه ما تنجح. يعني غالبا انه ما يكون نجاحها مضمون، فيرجعون لنفس المشكله. نعرف ايش سببها. اذا سببها مثلا اللحميات، طبعا ندخل موضوع ثاني الحين. احنا موضوعنا مركز على الشخير. انت ذكرت مواضيع الطرفه في الموضوع. في كان دكتور يسوي عمليات الشخير ويقفل يشيل اللحميات ويضبط الحلق ويرتب اللسان بحيث انه يكون النفس كويس. كان واحد متزوج له 35 سنه فزوجته تشتكي منها، فسمع بالدكتور هذا، راح لما الدكتور سوى له عمليه ازاله الشخير. بعد كذا بعد شهر راجع جاء هو زوجته للعياده، الزوجه تقول رجع لي يا دكتور الشخير، لان كنت انا ما انام الا على موسيقى معينه لي 35 سنه. لي 35 سنه وانا على رتم معين، الحين شلت الشخير راح. الحين يا ترجع لي الشخير يا تجيبوا لي مسجل فيه شخير اول. هي بعد 35 سنه تو تستوعب. لا هي سلام على هالموسيقى المعينه. فلما راحت الموسيقى صارت ما تقدر تنام، صار عندها ارق الحين، صار مصدر راحه لها وهي ما تدري. نعم. تكيفت مسكينه. طيب دكتور، الان الناس اللي فعلا يعانون من الشخير، وايش النصائح اللي
مبدئيا يعني، ولا لازم يروح الى الطبيب؟ نعم هذا شيء اساسي. اولا يفرق هل هم اطفال او كبار في السن. احنا دائما نقول طبعا تعرف انه الشخير ليس فقط مرض بحد ذاته كشخير، احنا دخلنا في الموضوع الاجتماعي اكثر انه مزعج بالليل، لا هو احيانا الشخير معناه انك في الليل ما تنام بنوم كافي. فتخيل شخص ينام في اليوم 8 ساعات وهو في الحقيقة لا ينام إلا 4 ساعات لو سجلت له في تسجيل دراسة النوم. فهذا يأثر على تركيز الدماغ وتركيز النفس وتركيز التصرفات اللاحقة. في كثير من الحوادث اللي تشوفها أحيانا في الصباح وتكون هذا الناس ينعسون في النهار. فالنعس في النهار هذا مرض بحد ذاته، بحيث الإنسان لا يستطيع يركز. والأشخاص هؤلاء ينصحون لا يقود سيارة، أحيانا لا يكون يشغل ماكينة طاحونة ولا مخرطة ولا مصنع ولا شغلات معينة، يمكن يؤدي أحيانا إلى أنه لا قدر الله قد يكون نهايته. وكثير من الحوادث تحسب على أن هؤلاء المرضى أو هؤلاء السائقين كانوا يعانون من شخير، والشخير أدى إلى عدم تركيز في الدماغ، وأحيانا أدى إلى أنه أثناء القيادة صار عنده نعسان بسيط فصدم في العمود أو صمت في الصبة أو خارج الإطار أو الطريق. هذا من ناحية الكبار اللي يقودون سيارات. من ناحية الأطفال كثير من المعلمين والمعلمات، وهذه رسالة للمعلمين والمعلمات وبنفس الوقت رسالة للأمهات، أحيانا بعض الأطفال يكون بالمدرسة دائما ناعس، ما يركز، ما تجاوبه ضعيف بطيء في المدرسة، فيؤدي أحيانا الدكتور أو المدرس يلاحظ أن هذا الطفل لا غير مركز. لو اكتشفت بالأخير أنه في الليل كان ينعس، كان يعني يشخر، وفي النهار ينعس، فالطريقة هذه يعني لا ياخذ نومه كافية. يعني الحين النعس مربوط طبعا ليش؟ ليش النعس؟ لأن جسم الإنسان يحتاج بشكل قوي إلى راحة، والمخ الإنسان يحتاج إلى تريح كامل. فكون أنه ما نام بنوم كافي ولا أخذ أكسجين بدرجة كافية يؤدي إلى نعاس في النهار، وهذا يأثر على تحصيله الدراسي، تحصيله العملي، تحصيله العلمي، أحيانا إلى زي ما قلت أنا قبل شوي حوادث، أحيانا يكون ناس شخصيات مثلا شخصية مثل معلم أو مثلا مدرس أو مهندس في النهار لا يركز بعمله بشكل كافي، لأنه لم ينام بشكل كافي وقوي يعني. نعم. الدكتور محمد التواجري رئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة بمدينة الملك سعود الطبية، شكرا لك على اللقاء اللطيف. شكرا لكم، وأتمنى أن أضفنا شيء جميل للمشاهدين وأنه تحوروا لنا ولا تركونا إلى قناة أخرى. يعطيك العافية. أنا قاعد أتنفس كي أشوف عندي شخير ولا لا، مو كويس. تراجعنا بالعيادة قريبين. يعطيك العافية دكتور. شكرا لكم، تحياتي.